وصف النبي صلى الله عليه وسلم أحوالا أخرى فقال: يحشر المتكبرون يوم القيامة كأمثال الذر يطأهم الناس. المتكبر على الناس لأجل ماله، أو المتكبر لأجل قوة جسده، أو المتكبر لأجل ارتفاع نسبه، أو المتكبر لأجل حسنه وجماله، أو المتكبر لكثرة ولده، أو المتكبر لكثرة أقربائه وعشيرته. كل من كان متكبرا ورأى نفسه أرفع من الآخرين ولم يتواضع لهم، وإنما رأى نفسه أرفع منهم وتكبر، يحشر يوم القيامة إذا حشر الناس يكون هو كأمثال الذر يطأ عليه الناس. بعض الناس قد لا يصلي في المسجد، كما جاء عن حجاج بن أرطأة وغيره، لما قيل له: لما لا تصلي في المسجد؟ قال: أصلي بجانب الحداد والنجار وراعي الغنم، تكبرا من أن يسجد بين يدي الله وبجانبه هؤلاء، وما أدراك ربما كان هؤلاء أرفع عند الله تعالى منك. يحشر المتكبرون كأمثال الذر.